السلام عليكم خوتي خواتاتي، ومرحبا بكم، مرحبا بكل المشاهدين ديالنا على قناة اثنين كارز، لواحد الفيديو جديد، لواحد الهمزة جديدة وهوتة جديدة. وعلى بركة الله نبداو. والسيارة اللي معنا اليوم هي سيارة سيتروين. نعطيو شوية د المعلومات عليها. بالنسبة للموديل راها موديل 2022، ضربة 19000 كيلومتر، فيها matricule ديال تطوان. وهاد السيارة سيارة عائلية 100%، وانا شخصيا كنعتبرها من السيارات اللي حنانين. علاش حنانين؟ حيت الضريبة غير 700 درهم، l'assurance 2900 درهم، وراها فيها matricule ديال تطوان. واللي بغى يتواصل معنا سواء هي على قناة اليوتيوب او على الواتساب ولا على الانستغرام او الفيسبوك، حنا رهن الاشارة ديالكم، حيت هاد الطوموبيل راه الثمن فيها جد جد مغري. وكنتمناو ما تبخلوش علينا بالدعم ديالكم للقناة، لا بجيم لا بحركات l'export. وشكرا جزيلا.